الأخبار من الحدث. ايوه لو مشينا إعلان حظرا شاملا للتجوال في شخير بعد اعتداء الجماهير على أبو النوافل وتكسير مناظره بالكامل. أبو النوافل ينقض على أحد المهاجمين ويخبزه على الأرض بحركة دراماتيكية تذكرنا بجراندايزر. علي علي بطل فليت هيا ضر يا جراندايزر بعزم علي حمما ارسل افتك بالاعداء كافح شرا. قائد عمليات شخير أنور العسكري يستنكر هذا الاعتداء ويصفه بالسافر والبربري. البكر تكتشف زلقحانة تبعد عن القرية 5 كيلومترات يعود تاريخها إلى خمسينيات القرن الماضي. ومعنا مراسلنا من شخير أحمد الحمداني، كيف تصف لنا هذه الأجواء؟ هناك حملة من الاستنكارات والاستدانة. ضياء العطية قد استنكر هذا الاعتداء وقال أنه سوف يعاقب الجماهير بقطع المرق الأبيض والبرياني. إضافة إلى ذلك أنور العسكري أيضا استدان واستنكر هذا الاعتداء.